المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم أنت جعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم أنت جعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والبدعة والمبتدعين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت. أنت الغني ونحن الفقراء. أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض يا شافي الأمراض. اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أبي. اللهم اشف أبي. اللهم اشف أبي وأمي. اللهم اشف أبي وأمي. اللهم قِي
اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا يا رب العالمين. اللهم اشف أبي، اللهم اشف أبي، اللهم اشف أبي وأمي. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. وصلى الله على النبي